ألا تريد أن تشطح على هذا الدور تاع النايل يا أيها الأبله؟ توقف يا هذا، توقف، سوف تقعر لي وذني بقائطتك هذه. أنا لا يهمني أي أحد، وأقيط في البلاصة التي أحبها يا هذا. إن لا شك أن قائطتك مقعورة يا هذا. دعني أرى، شوف. إن قائطتك مقعورة. هذه زرنا يا حمار، ماهيش قايطة. قلت لك هذه قائطة. لو ما تبداش كثر عليا في الهضرة راني كنا ندخلك في وسطها. سأضربك ضربا مبرحا يا أيها الولد العاق. وشني راك تحوس على العفرة؟ خرج لي هي الراس راسه. ما تخرجش عليا هذيك البلاصة، إذا كان تخرج لي هي الراس الراس صح نضربك نطرطق لك سنيك. لا، إن أمي وصاتني قالت لي ما تستقطعش البلايص البعاد. إذا أنت ذلال أيضا، إذا لا تلعب معي مرة أخرى وإلا سأطربق لك أيامك السوداء. ثكلتك أمك. لا علاقة لأمي بالموضوع. وأخويا، وأين أبوك يا أيها الأبله؟ وش دخلك في بوي؟ شوف عندك نضربك. هيا روح، هيا ما حليك راعي ضرب. أنا نمحلك راعك أنا يا كلبة. ما حليك راعي ولا ذاك لا ضربك. لن أفعل ذلك أبدا ما دامني حيا. افعل ذلك وإلا. وإلا ماذا يا ولد؟ سأعصرك عصرا وأنشفك نشفا، سأشربك الريق تاعي. يا لرائحة فمه المنتنة. ماذا فمي منتن؟ شم الشاشية تاع راسك يا واحد الكلب، شم الشاشية تاع راسك. لا حول ولا قوة إلا بالله. باين انت تعرف ربي تخرب فوق شعير يا واحد الكلبة. أنت ميت لا محالة. فلتبارزني يا أيها الأبله. أنت حمار وأبله وجحش وداب وبقل كيلو هذا حلوف جايح والكافي بوجادي. نكمل ولا نحبس؟ يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي مسكين. قطعت له شاشيته مسكين. قعرت لي القايطة تاعي. والله اليوم نخدم بك قايطة تاع الصح يا واحد الكلب.